نمشي مع بعض نشوف البطانة ونرجع نتواصل معكم في صباح الشروق. المرية ومهبج بطان طب علي وحسان كلها أسماء لمنطقة واحدة جمعت فوعد بين سحر البادية وأصالة ساكنها. فصهل البطانة الممتد في 5 ولايات سودانية يمثل الصورة التي تجمع بين مكونات سكانية متعددة في بيئات مختلفة، لكنهم يجتمعون جميعا على شيئين، فهم يمتهنون الرعي كمهنة أساسية، وهم أيضا يجمعون على أن قبيلة الشكرية هي صاحبة الأرض وتمثل أسرة أبو سنة التاريخية بيت النظارة والإدارة والحكم فيها، والبطانة التي تعيش أسهى فتراتها في فصل الخريف، حيث ترقد في مساحة من الخضرة تمتد بامتداد النظر، يحج إليها الرعاة من كل فج عميق، وفي رحلتهم تلك يختلطون بالعديد من المجموعات السكانية ويمرون على مناطق متعددة ويتعرفون على بيئات مختلفة، وهو الشيء الذي ولد لدى أهل البطانة خاصية الشعر وما يتميزون به شعر الدوبيت، فهم في ذلك شامة وعلامة. وإنسان البطانة شاعر بطبيعته، فهذه الطبيعة الساحرة قد شكلت وجدانا مرهفا لأهل البطانة، لكنها في نفس الوقت لم تقير من كونه فارسا مقوارا لا يشق له غبار. ومما يسند لأهل البطانة إنهم وثقوا تاريخهم القديم عبر الشعر، حيث إنه وحتى وقت غريب لم يكن هناك مكتوب عن تاريخ البطانة والشكرية إلا في الغريب جدا. وإنسان البطانة فنان، فنان بمعنى التطريب والغناء، وهنا لا بد من الإشارة إلى معلومة تاريخية، إذ إن أصل الرباب أو طنبور البطانة قد بدأ من غير أن يصاحبه مؤذن أو مغني. وشعر البطانة ليس كغيره من الشعر وإن كتب بالعربية، إلا إن ما يستخدم فيه من عبارات وألفاظ قد تبدو في البداية عصية على أذن المتلقي، وهو ما يرجعه أهل البطانة لطبيعة الشعر الدوبيتي أصلا. قافك هذا ذكرني الزمان الولا، وقتا كان سعيد فوق العذاب ما تدلى، بعد ما طيب خلاص حامد كثير لي الله، شبكت تاني أرشدني يا عبد الله، وين ما عود فراشي ألقاها تحت الملة، ظاهر بالجرس ظنيت جناني خلى، حالتي محيراني الغازة ما بتنحلى، هل قصر براي ولا الزمان الزلة. وبادية البطانة بفضائها الرحب ونسيمها العليل وإبلها وضانها قد شكلت في شخصية إنسان البطانة مكانا لسرعة البديهة وخفة الظل فيما غير إخلال بالقواعد الشرعية أو الخروج عن النص كما يزعم البعض. وأهل البطانة فخورون حد الفخر بباديتهم بكل ما تحويه من بيئة ومحيط، وفي ذلك نظم الأشعار وقن الأغنيات، كما دافوا عن وجودهم بالسيوف والنصال. هي البطانة الفروسية والأصالة والكرم والأدب، البطانة التي تمخضت فولدت عمارة والدم حمد واتحمد فارسلبي الريغان والحردلو أشعر أهل البادية، وإبراهيم قلاب البضايع مكمن الكرم والفضائل. محمد الفاتح، الشروق، ولا كل قضاء.